هي انهض. ماذا؟ ما بك؟ هيا انهض. طقس لطيف. طقس غريب يتغير دائما. حالة الطقس المتوقعة غيوم رعدية تتحرك باتجاه المناطق الساحلية. مفيد جدا. بالطبع أشعة الشمس لطيفة في الإجازات، لكن التغيرات مطلوبة. أصبح الطقس ممتازا. أنت راصد جوي؟ الطقس قد يكون شيئا خطيرا حيث نعيش، لذلك يجب أن نبقى متيقظين دائما. أنا أفهم ذلك. الطقس ما هو إلا نتيجة لتحرك الماء والهواء حول الأرض، كلها تبدأ من هنا، من المحيط. انظروا، مئات الملايين من الجالونات من ماء البحر. أشعة الشمس تقوم بشكل مستمر بتسخين سطح البحر، وتبدأ بدورها بالتبخر وترتفع إلى الجو. لا تستطيع أن تراها عن قرب. يجب أن تصدق ما قلته. وخلال صعود الهواء الساخن فإنه يترك مساحة، وبالتالي يسرع الهواء البارد لكي يحل محله. هذا ما يطلق عليه اسم الرياح. خلال هذه الدورة الهواء البارد يسخن. نحن الطيور نستخدم تيارات الهواء المرتفعة هذه، ونطلق عليها التيارات الهوائية ونستخدمها للطيران. إنها رائعة. كلما ارتفعت إلى السماء كلما بردت أكثر. عندما يبرد بخار الماء في الهواء يتكثف ويشكل الغيوم. الهواء الناشف المتبقي أثقل من الهواء الساخن، وبالتالي يبدأ في النزول ويحل محل الهواء الساخن. وهكذا دورة مستمرة من الهواء، يبرد ويسخن. دورة الهواء هذه تعمل مع دورة الماء مشكلة الطقس. مياه الأمطار المخزنة داخل الغيوم يتم تحريكها بواسطة الرياح، وبدون هذه الحركة فإن معظم مياه الأمطار سوف تسقط مجددا في نفس المكان الذي تبخرت منه، أي في البحر، وستصبح الأراضي ناشفة كالعظم. وإن شئنا أم أبينا نحن بحاجة إلى الطقس. أين تذهب مياه الأمطار؟ في النهاية تسقط الأمطار وتتغلغل داخل الأرض. إنها مشيئة الله سبحانه. مياه الأمطار تتسرب من خلال الشقوق الصغيرة في الأرض، ناشرة الرطوبة في التربة المفيدة للنباتات وللأشجار، وتمتص الأملاح في طريقها. وبشكل هادئ في النهاية تتجمع. لا يوجد مكان آخر تذهب إليه وتستقر. الشلال. عدنا حيث بدأنا في المحيط، ودورة الماء اكتملت. الماء يغطي ثلثي مساحة الكرة الأرضية. تعتقدون أن لا أحد يتعرض للعطش؟
مذاقه مالح جدا. أنا تعلم بأن مياه البحار لا تشرب يا صديقي. وهنا وفي وسط المحيط، وبالرغم من أنني محاط بالمياه، فأنا كمن هو في وسط الصحراء. هذا أفضل. هل تذوقت ماء المطر المالح؟ بالطبع لا. المياه العذبة تتبخر بواسطة أشعة الشمس. الملح يبقى في البحر. هذا رائع. دورة المياه الطبيعية تعمل كمصنع كبير للتنقية. حسنا، سنعمل على التوضيح والعرض. تخيلوا لو أن كل المياه يتم احتواؤها في داخل المحيطات. معظم المياه ستكون مالحة من المحيط. بهذا القدر فقط سيكون لدينا مياه عذبة، ولكن بلا فائدة لنا لأنها تكون على شكل جليد. المياه العذبة التي نشربها من الأنهار أو المياه الجوفية ربما تملأ هذا الكأس فقط. ليس كثيرا. عرفت كل شيء عن البحر. طالما أن الأنهار تصب كلها في البحر، فلماذا هو مالح إذن؟ فكر بالأمر. أين تذهب مياه الأمطار عندما تسقط؟ إلى باطن الأرض. هذا صحيح، والملح الموجود في التراب يذوب في الماء. نعم، لا تستطيع تذوقها، فالأنهار كلها تحتوي على بعض الملوحة، وتقوم الأنهار بحمل الأملاح إلى البحر بشكل مستمر منذ آلاف السنين. إن دورة الماء تشبه شارع مرور باتجاه واحد، فالأملاح تبقى في المحيط عند تبخر مياه البحر. عندها سيتبقى لدينا طبقة ذات كثافة ملحية مكونة من 150 قدما. طبقة سميكة جدا. كمية كبيرة للعرض. لا نستطيع أن نشرب من المحيط، لكننا نعرف أنه يلعب دورا مهما في عمل الطقس. يقومون بنقل الماء العذب حينما يحتاجون إليه. انظر هناك، ما هذا؟ ها هو. ماذا؟ ذهب إلى الأسفل. اذهب. المياه المالحة تحتاج إلى أكثر من الطاقة الشمسية لتسخن. هذا يعني أن المحيط يحتاج إلى وقت أكبر حتى يسخن عكس الهواء. وحين يمتص المحيط الحرارة فإنه يجب أن يحتفظ بها. يمكننا أن نتخيل المحيط كمخزن كبير جدا للحرارة، يجمع ويخزن أشعة الشمس يوما بعد يوم. وبدون مهارة المحيطات في تخزين الحرارة ببطء وإعطائها ببطء، فإن اليابسة ستكون أكثر سخونة خلال النهار، وستكون أبرد أكثر خلال الليل. إذن المحيطات منظم طبيعي لحرارة الأرض. هؤلاء وجدوا طريقة لعمل ذلك، فالسباحة في الأسفل تحتاج إلى جهد أقل. إنهم يذهبون مع التيار. كالهواء، المياه تحتاج أن تنتقل من أماكن ساخنة إلى أماكن باردة، وهذا يسبب تيارات متحركة تحت الماء. انظروا إلى هذا. تيار الخليج واحد من أكثر التيارات المتحركة تحت الماء أهمية. تدور المياه في خليج المكسيك بشكل مباشر من خلال المحيط الأطلسي إلى السواحل الغربية لإيرلندا. وبدون السخونة الموجودة في جدول الخليج، فإن بريطانيا ستكون ببرودة ألاسكا.
لذلك فإن المحيط ليس عمله فقط تخزين الحرارة، ولكنه يعمل كنظام ضخم للتدفئة المركزية. مرحبا. طبعا، لكن لا أفهم لماذا بعض المناطق أبرد من مناطق أخرى؟ الجواب هناك في الأعلى، سوف أرسلك إلى هناك. هيا اصعد. هناك عالمنا الكوكب الأزرق. هذا جميل. هذا أفضل. لماذا تختلف مناخات عن بعضها؟ الأرض تدور بشكل مستمر على محورها. تابعوا. تدور بهذا الشكل وتميل بزاوية نحو الشمس. لنفترض بأن الأرض لم تدور بهذا الشكل، لربما لم تحتوي على حياة على الإطلاق، لأن جهة واحدة من الأرض سوف تحترق بفعل الحرارة المستمرة من الشمس، والجانب الآخر من الأرض سوف يتجمد بسبب الظل المستمر. من المهم جدا بقاء الأرض في حالة دوران مستمر. بهذه الطريقة كل جانب من الأرض سوف يحصل على نصيبه العادل من حرارة الشمس، لكن هذا لا يعني بأنها حصة متساوية. إن تكور الأرض يعني بأن شعاع الشمس ينتشر فوق مساحة أكبر، وكلما اقتربت من القطبين كلما أصبحت أبرد. وبسبب ميلان الأرض أحيانا فإن القطب الجنوبي يحصل على كمية أقل من أشعة الشمس من القطب الشمالي، وفي بعض الأحيان العكس. هذا بسبب أن الأرض لا تدور حول محورها فقط، لكن تدور حول الشمس وبنفس الوقت. هذه الرحلة تستغرق سنة كاملة، وهذا ما يسبب الفصول لدينا واختلاف المناخات في كل جزء من أجزاء الأرض. رحلة ممتعة. لنعود إلى دورة الهواء. دورة الهواء تنقل الهواء الساخن إلى المنطقة الباردة وتسبب الرياح حول الكرة الأرضية، وتأخذ بخار الماء في طريقها. دوران الكرة الأرضية يسبب رياحا تدور على سطح الكرة الأرضية، وبخار الماء لا ينتهي دائما على شكل مطر. أين يوجد المناخ المثالي على الأرض؟ أفضل مكان للإجازات هو خط الاستواء، المنطقة التي تحصل على أكبر جزء من أشعة الشمس. يعجبني هذا الخط. مع كل هذه الحرارة في خط الاستواء فإن دورة الماء تأخذ مكانها بشكل سريع، جاعلة المكان رطبا جدا. الساحل الاستوائي على الرغم من أنه حار إلا أنه يوجد نسمة هنا. حينما يجتمع الهواء الساخن وبخار الماء فإنهما يرتفعان فجأة. الهواء البارد يسرع ليملأ الفراغ. الرياح عادة تنحني بواسطة دوران الكرة الأرضية. سرعة الحدث تسبب أن الرياح ترتفع بشكل مخروطي إلى الأعلى، ويصبح المخروط أسرع وأسرع.
مخيف. هذا ما لم أقصد به نسيم البحر، ربما في مكان أنشط. المناطق شبه الاستوائية على جانبي خط الاستواء. الهواء هنا ساخن جدا وناشف لدرجة أنه يمتص الماء من التربة فيصبح قليلا. قد يكون المشهد رائعا هنا، ولكن قليلون الذين يستطيعون العيش هنا. صحراء قاحلة هنا، من سيعيش؟ هذا المخلوق يمكنه أن يخزن احتياجاته من الماء. سبحان الله. المشكلة هنا أنه لا توجد أشجار أو نباتات يمكنها أن تحتجز الرطوبة في الأرض، وتعمل ككاسر للرياح حتى توقف الرمال من الزحف. الأمطار حينما تسقط والأرض جافة وساخنة فإن الماء يتبخر بسرعة أيضا، وتجف الأرض قبل أن يتمكن الماء من النفاذ إلى أسفلها. سأذهب إلى حيث ابتدأت، إلى منطقة معتدلة، حيث المطر، ولكن لفترة قصيرة من الوقت. المناخ ليس متكاملا في أي مكان على الأرض قد تذهب إليه. يجب أن نتعايش مع مناخنا، هكذا هو كوكبنا، هذا هو الحال دائما. ولكن إلى متى؟ لشخص خبير في الترحال مثلك أنت ذو عقل بسيط. هاي، كنت سأتوصل إلى هذا باعتقادي على الرغم من كل شيء فإن الإنسان قد تدخل كثيرا في الدورة الطبيعية للماء والهواء. كمية كبيرة من الماء العذب تستخدم على الرغم من أن الموارد ليست نهائية. الأراضي الرطبة تجفف لكي يعمل منها حقول، والمزيد من الأراضي تجف. الماء يتم إهداره صناعيا. مخزون الماء الجوفي يتم تسميمه بواسطة المبيدات الزراعية. الأشجار التي تحتجز الماء تقطع. أسوأ شيء هو نشاطات الإنسان التي تؤثر على مناخ الأرض. هل سمعت عن ظاهرة البيت الزجاجي؟ حسنا، نحن نعلم أن البيوت الزجاجية يتم استخدامها لإنتاج النباتات بواسطة إعطائها جوا لطيفا ودافئا ورطبا. ستصبح دافئة بشكل جيد. ولكن ما الذي يجعلها أدفى في الداخل من الخارج؟ أشعة الشمس تنفذ من خلال الزجاج ويتم امتصاصها بواسطة النباتات. التربة في الداخل وهي في المقابل تشع الحرارة التي ترتفع إلى أعلى السقف، لكن هذه الحرارة تنعكس بواسطة الزجاج وتبقى في الداخل، ومزيد من إشعاعات الشمس تنفذ من خلال الزجاج، والحرارة في الداخل تتراكم ولا تستطيع أن تنفذ إلى الخارج. الأرض ليست محاطة بالزجاج كما تعلمون. بدون الغلاف الجوي فالحياة على الأرض لا يمكن أن تتم، إنها تحمينا وتشكل درعا واقيا. شيء جيد بالنسبة لنا. الهواء يتغير، وهو يحتوي الآن على المزيد من أكسيد الكربون مما اعتدنا عليه، وهذا يعني مشاكل كبيرة، لأن أكسيد الكربون هو أفضل من أي غاز آخر في امتصاص الحرارة. كداخل البيت الزجاجي، الحرارة لا تستطيع الإفلات، ولكن تنعكس إلى الأرض. العديد من الأشياء التي نصنعها تولد كميات هائلة من أكسيد الكربون. الرحلات الجوية، الصناعة. محطة واحدة لتوليد الطاقة يمكنها أن تولد 10 ملايين طن من أكسيد الكربون في السنة الواحدة، بالإضافة إلى العديد من ملايين الأطنان التي تنتجها حركة المرور. وحرق الغابات ينتج أيضا الكثير من أكسيد الكربون. حافظوا على الأشجار لامتصاص وحفظ التوازن. حرارة الكرة الأرضية ترتفع بشكل مستمر. جو أسخن يعني المزيد من الجو المتغير، لأن دورة الماء والهواء الطبيعية تعمل بشكل أسرع. عصير، فيضانات،
تصبح مستمرة بشكل أكبر، بينما الصحارى تصبح أسخن وأنشف. في القطب الشمالي والجنوبي تحدث التغيرات الأكبر. إذا استمرت حرارة الأرض في الارتفاع فإن الجليد يبدأ بالانهيار. تأثير ذلك سيكون كارثة. مع كل الماء الذي ينضم إلى المحيطات والبحار يرتفع منسوب الماء، وتغرق كل المدن القريبة من البحار والقريبة من الأنهار. في الواقع الكثير من الأرض ستختفي تحت الماء. إذن بدلا من أن يكون المحيط مفيدا وهو يجمع أشعة الشمس ويخزن الحرارة، فإنه يصبح مهددا الجميع بالخطر. طبعا فإن الإنسان يعتقد أنه سيجد حلا لكل شيء، مثلا بناء درع ضخم لحماية الأرض من امتصاص أشعة الشمس الزائدة المسببة للحرارة، كاسرات الرياح الضخمة، حتى انفجارات ضخمة لإيقاف الأعاصير في طريقها، وثلاجة ضخمة لإيقاف إذابة الجليد، حواجز ضخمة لإيقاف الفيضانات بارتفاع 250 قدما ستحمي كل السواحل من مستوى ماء البحر المرتفع. ألا يكفي؟ ما رأيك؟ لا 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 لا، لن يفيد على الإطلاق. التكاليف غالية. لحسن الحظ الأمور ليست سيئة. حسنا، كلنا ننتج أكسيد الكربون طوال الوقت ويجب أن نتوقف. ها؟ لا لا لا، ليس هكذا. أنا لا أستطيع أن أتوقف عن التنفس. ليس هذا ما أعنيه. أنت تخرج كمية قليلة من ثاني أكسيد الكربون بالمقارنة مع ما يصدر من أول أكسيد الكربون من السيارات والمصانع، وهذا ما يجب أن يتوقف. على الأقل إلى المستوى الطبيعي لتستمر الحياة. طبعا بإرادة الله.